انا مش عارفه هو بيعمل معايا كده ليه، هو عايز مني ايه؟ ده مستحيل يكون هو، ده بقى حد تاني. انا مش عارفه انا فين، ومهما بصوت محدش بيسمعني. افتح يا ابني، افتح عشان خاطري انا امك. حرام عليك اللي بتعمله فيا ده، كفايه وجع قلبي على اختك اللي راحت واللي من يومها وانت قافل على نفسك. انا متاكد انها لسه عايشه. انت بتكلمني انا؟ انا هنا مخصوص عشانك. هنا فين؟ عايز تعرف هنا فين؟ افتح اخر صورة في تليفونك وانت هتعرف. انت مين؟ هقول لك على لعبة صغيرة هنلعبها وبيها هتعرفني وهعرفك. هات ورقة وقلم، وفي الوقت اللي هتكون بتكتب فيه اسمك هكون انا كمان بقول لك على اسمك. اسمي
معايا كده ليه؟ عايز مني ايه؟ ده مستحيل يكون هو، ده بقى حد تاني. انا مش عارفه انا فين، ومهما بصوت محدش بيسمعني. انا بعمل لكم الفيديو ده يمكن اي حد يقدر يساعدني، بس لو الفيديو ده وصل لكم الساعه 12 يبقى اخويا قتلني. الاكتئاب المميت ده بيصيب صاحبه بالموت، الروح بتتنقل لنسخه تانيه من صاحبها، وبتبدأ تتخلص من كل اللي كان يعرفها او شافها حتى صدفه. انا عارف ان اللي بقوله ده ملوش اي علاقه بالطب او المنطق، بس دي الحقيقه. الروح بتقتل كل اللي حواليها وبتخلق لنفسها عالم جديد. انا يمكن اكون شخص مش طبيعي، تقدر تقول عليا شخص مجنون، بس ايا كان، لو كنت من اللي قابلوني صدفه في يوم من الايام او تعرفني، فموتك بقى مجرد مساله وقت.